تخيلوا معايا كده الشنطة القمر الجوتشي دي جواها ايه؟ الشنطة القمر الماركة جوتشي دي جواها عباية بيتي نسائي. السيدة القمر اللي قدامنا دي اشتريتها، طبعا تجنن والوانها حلوة قوي وبسيطة ورقيقة في نفس الوقت. طب هي اشتريتها ليه؟ اشتريتها لان هي النهاردة قررت تقف تعمل عشاء او غدا بنفسها. تخيلوا ان انا هبقى واقفة في المطبخ لابسة عباية جوتشي بالشيء الفلاني بمبلغ وقدره طبعا علشان هقف اعمل العشاء. ولكن لو جينا بصينا للاجواء كده والمنزل والمطبخ لازم ابقى واقفة لابسة عباية جوتشي. يا جماعة امال البس ايه؟ يعني البس على عباية فسكوز مثلا؟ يعني ما شاء الله المطبخ اللهم بارك لوحده فيلا، يعني لوحده حاجة تانية. تخيلوا بقى بقية البيت ما شاء الله اللهم بارك يبقى عامل ازاي. فطبيعي لما اجي اعمل عشاء لولادي، لما اشتري عباية جوتشي زي دي البسها وانا بطبخ. يعني ما شاء الله انا بحب السيدة دي جدا. ده بقى الفيديو ده زي ما بنقول ايه، لما نعيش عيشة الاغنياء، وعايزاكم تكملوا معايا للاخر عشان هوريكم لما بتيجي تسافر بتعمل ايه، او لما بيجي لها ضيوف بتعمل ايه. هي ما شاء الله عندها 3 اولاد. الشنطة اللي بعد كده بقى من لويس فيتون. ما حدش يا جماعة يتريق، يا جماعة الماركات دي احنا ملناش دعوة بيها، دي بتاعت الناس الأغنياء. يا ترى شارية ايه بقى؟ شارية شنطة سفر لأنها قررت تطلع في نزهة وفي رحلة هي وأولادها. فهل ينفع أبقى أنا واحدة بلبس العباية الجوتشي دي في المطبخ وما اجيبش شنطة لويس فيتون عشان اسافر؟ حطت بقى لبس كل الماركات بقى، ديور وجوتشي ولويس فيتون. يا جماعة ما حدش يعتب علينا، الحاجات دي مش بتاعتنا. بصوا بقى بترتب حاجاتها، طبعا كل الشنط كل الماركات كل البرفانات كل اللبس ماركات. يعني اللهم بارك، يا رب يديمها عليها نعمة ويرزقنا جنبها. بصوا الجمال، بصوا الشياكة والترتيب. وهتاخد شنطتها القمر بقى، هتتم الورد طبعا ان هي مسافرة لفترة، فالورد هيدبل ومش مش هيبقى ليه يعني رونقه لما ترجع. غسلت الفازات وعملت لنفسها كده عشاء خفيف وخدت الاولاد وباي باي مع السلامة. طب تخيلوا بقى السيدة دي بتعمل كل ده لما يجيلها ضيوف هتعمل ايه؟ بصوا انا شفتها دلوقتي بتلم التحف والانتيكات اللي عندها وبتحطهم في صناديق زي ما احنا شايفين كده، وبتلموهم في ورق معين، وحطتهم في الجرار اللي هو الشيك اللي يجنن ده، وخارجه. هي خارجه. طب انت خارجه رايحه فين؟ رايحه عندها عشاء خارجي او عامله غدا خارجي وعازمه ناس بقى كده، زي في جنينه او زي مثلا زي ما بنقول في العزبه عندنا احنا هنا. بصوا بقى، عملت الترابيزات فرشتها، حطت المفرش بتاعها، وما ينفعش لازم تحط لمساتها. بصوا يا جماعة، خدت بقى الشمع اللي هي كانت واخداه والانتيكات وعيدان الشمعدان بتاعت الشموع، وكل حاجة كانت واخداها معاها لمجرد ان هي عازمة اصدقائها على مكان خارجي او نزهة خارجية وبعيدة عن البيت، وعاملة هي بقى الاكل بنفسها وعازمة اصحابها. حاجات والله العظيم في منتهى الرقة والجمال. ده بقى لما نتفرج على الفيديو ده نتخيل مع بعض عيشة الاغنياء بقى، يعني فيديو برعاية السيدات الاثرياء. بجد انا بحبها وبحب طريقة اناقتها، وان هي مش مبتذلة في فيديوهاتها، ولا كمان فيديوهات ملهاش لازمة. بجد جميلة.